Salut mes amours, j'arrive. صغير. اوف مخربة في راسي. J'arrive, j'arrive. سلام ميلو، ça va؟ توحشتوني. En fait سمحولي البارح ما بنتش. Avant-hier, il y a plein de gens qui m'ont demandé علاه درت une vidéo pareille ما نعرفش وجهي. En fait حبيت juste نبدل شوية c'est tout. Voilà, au lieu نهار كامل تخزر فيا ولا تخزر فيا اختي. واحد des fois يحب يرقد tout ça يسمع une histoire يحط تليفون حداه. Voilà, j'ai envie d'essayer un peu, voilà. Pour que ça donne quoi. Au fait كاين ناس يعني عجبوهم الحكايات هذوك تاع بكري، يعني ما كانش ناس اللي قالوا لي يعني ما عجبوهمش، يعني هما قالوا لي juste pourquoi ما نعطيش وجهك c'est tout. شنو نقول لكم؟ اليوم je suis trop fatiguée، راسي عندي 2 jours والله ما شكيت عليكم. راسي قد هيك، j'ai trop mal à la tête. Juste اداوين شوية ولا حبست عليا راسي شوية. C'est pour ça je suis en train de faire live avec vous. Du coup j'ai pas fait le ménage، انا وين راح ندير ال ménage معاكم دركا. Voilà واش تعاودو توحشكم، راكي غير مزياني. Merci beaucoup جمال. يعني عجبني عبد الحق، عجبني منشورك، انت جميلة. Merci beaucoup خويا. Bon voilà, هذه l'histoire تاعي، c'est pour ça ما بنتش. Voilà, je suis de retour comme d'habitude. نتكيف معاكم كارو ونحكي بشوية. Après je vais faire ال bordel هذا. J'ai acheté des pizzas parce que ما فيها ما يطيب. جلال عينيك يهبلو. Merci beaucoup خويا. والله هي حبيت نهضر شوية على الكارو وعلى الكيمياء اللوزي bien sûr. Au fait كاينين الناس بزاف ils aiment pas ça، ما يحبوش الشي هدايا. واش راح نقول لكم، انا حتى رجلي هيك c'est bien. انا bon انا من انسانه متحضره وما نقولش كاع يعني الانسان متحضرين يتكيفوا. Non, c'est pas ça que je voulais dire. انا عايشه في l'Europe ça fait 33 ans، donc ما عنديش mentalité هذيك. وبالنسبة ليا انا يعني عبد الحق الحب امراة اللي تتكيف كما انت. Merci. Donc واش راح نقول؟ لا لا محمد رسول الله. Donc انا je suis comme ça، انا غالب انا ما نفقمش. Voilà انا ما نروحش نقول كما كيبدا في الصفحة تاعي نقول لكم صلوا على الرسول صلى الله عليه وسلم، هذيك تعرفوها بيناتكم، تحبوا تصلي عليه وما تصليوش عليه، كل واحد والدين تاعو. انا مسلمة ونصلي عليه، نصلي عليه وحدي ونصلي وحدي. Donc الكارو هذا عمبنا به منكور et tout، ماهوش محرم منكور على جال la santé. كما لوزي هذيك ça me regarde. انا je suis pas فاطمة السويد اللي ما تصومش رمضان وتكيف الكيمياء وتسنيفي ودير كلشي tout ça وديرو en cachette، ماهيش ممنوع حتى بالرسول. انا je suis pas comme elle، يعني ما نجش كاع نطيح بها ولا حاجة. وكاينين plein وكل واحد يعني ربي سهل عليه، chacun il fait جمال صراحة راحوي. Donc chacun il fait ce qu'il veut dans sa vie. Voilà. يعني انا نحب نتكيف قدامكم، يعني voilà، انا je suis comme ça، الله غالب، je peux pas changer، يعني ما نقدرش نكون منافقه، surtout عرفتوني depuis le début انا نتكيف. يعني كي يجي واحد يسبوني ما نعرفش هو اللي قاعدة تسب فيه قاعدة تتكيف، وش هي تتكيف en cachette، c'est tout. انا نهزاتو قدام ربي وعبادو tout simplement. انايا كيما هاك دايرة كيما هاك، بصح لو كان نحبو في الصح امراة ما تتكيفش. رايان خويا لكان جانتا يعني من الزريبه تاعك والكوري تاعك اللي ساكن فيه انت، يعني ما عندكمش حضارة يعني تاع امراة تتكيف عندك نتايا، يعني هذاك شغلك. بصح انا في الدماغ تاعي، انا الجيز تاعي يقول لي تكيفي وتكيفي même الكمية لوزي. انا حره في تصرفاتي. نتايا ريان يعني تقدر تحكم في امك وتقدر تحكم في اختك وتقدر تحكم في مرتك tout court، اما انا ما تقدرش يعني تتحكم فيا. انا قلت لك عندي une autre mentalité que تاعك نتايا. انا ولادي نتكيف معاهم كيما لوزي، وين راه المشكل؟ هيا زيد رانا نشوف وين حنا وصلوا الفيديو هذا، وين راح يوصل. او كل واحد يدير واش يحب في حياته. احنا حابين البلاد هذه تطلع الجزائر soi-disant، احنا حابين الثقافة وحابين البلاد هذه تتطور. وكيفاه تتطور مادام واحد يجي يقول لك normalement المراة ما تكيفش؟ كيفاه المراة تخدم وتخرج الكرا تاعها وتوكل في ولادها وتجي نتايا تقول لي ما تكيفيش؟ انت داخل في راسي على نتكيف هنايا. جمال الكيمياء لوزي راهم غايرين منك ويغيروا parce que ما قدروش يشريوها franchement، parce que غالية الكيمياء لوزي ديالنا. Voilà toute la vérité je dis. انا دايرة هكا وما نتبدلش انا، c'est pas لا mais بصحتك. Merci beaucoup، t'es libre de faire ce que tu veux. Les gamins pour que tu reçois des commentaires. Je vais bloquer les gamins هذوما. خلاص انت مهبوله. يعني هو مش مهبوله، يعني attends نشوف هذا اللي قال لي انت مهبوله. قولي لي انت مهبوله، الا يقول لي عليك انت شابه، انت يا زين complet. انا زين complet، d'accord، انت مهبوله زين. عم بالي قلتي حاجة اخرى. D'accord، merci beaucoup. هو نتوما انا ما تهضروش على النساء هذوك اللي في الكباري تاع البلاد، هذوك اللي لابسين ميني حتى لهنايا تو جايين بلاد كاملة، نص تاع الكباري نص فيها الناس نساء وبنات. هذا ما تهضروش عليه مادام جايين تهضروا فيا انا كي زكار وقاعدة نتكيف فيه. انا مانيش في بلاد مسلم، انا في بلاد كفار، على تهضروا عليا انا ما نهضرش عليكم en général. انا على الناس اللي قاعدين يتمقعروا. Avant-hier, oui, avant-hier, شوفي واحد live، درت واحد live et tout، واحد جاني tout، بقينا انا نهضروا، انا plein gens عندي بزاف les abonnés plus que ça. قال لي بعتي لي الدراهم، قلت له دراهم؟ قال لي بعتي لي الدراهم parce que ما عنديش. قلت له روح تخدم اخويا، انا كيما نخدم انا تروح تخدم نتايا. قال لي ما كانش خدمة. قلت له pourquoi ما كانش خدمة؟ علاه ما تروحش تعمل ايامات بالكار وبالديتاي يا خويا؟ Pourquoi تطلب مراة تطلبني انا وليا عندي تما في رقبتي تطلبني؟ وين هي الرجولة هنايا؟ قالتش الرجولة، حشا لي ما يستاهلوش. الراجل هو اللي يعاون المراة، ولات المراة هي اللي تعاون الراجل. قالك ديري لي شهرية، ما حبش يسكت. انا fin de compte قلت له نقول لك واحد حاجة، الخدمة اللي تخرج عليك هي يا اخي ما لقيتيش خدمة، بصح هذه الخدمة اللي حنقولها لك راهي ساهله خلاص. روح البس ال mini-jupe وروح في واحد البلاصة اللي يخدموا فيها دوك العايرات، ومنك من العايرات tout simplement جيب la paie تاعك نتايا. قال لي واحد من دبي tout، قال لي si t'as besoin quelque chose اختي نبعث لك، y a pas de souci. واحد من اسطنبول et tout ça, ils sont trop gentils, واحد من العراق et tout ça. C'est des amis comme ça et tout, mais comme non, c'est bon, merci. أنا je me démerde comme je peux. Mais شوفوا هادوما الرجال هادوما اللي توصلنا لهم quoi, ولا كيف يهضروا, يروحوا للمرا يقولوا لها اعطينا الدراهم. واش نعطيك الدراهم؟ انا نروح نخدم عليك, انا ما درتش ال mini-jupe على وليدي نديرو عليك نتايا يا العاهره. حشاك, ما نهضرش عليكم انتما, نهضر على الناس اللي عادوا يفكروا كيما هاك. ما علينا. شابه, merci beaucoup خويا, c'est gentil. هاد حكاية سندرا, كل واحد حر في تصرفاته, واللي يبغي ينصح الناس ينصحهم في السترة جمال. وهذه شوفي اختي شوي جمال, je suis d'accord avec toi خويا, ينصح الناس في السترة ما كاين حتى مشكل, بصح انا je fais rien du tout de mal. راني قاعدة نتكيف وراني قاعدة نحرق في الدم تاعي, مانيش قاعدة نحرق في العباد, يعني مانيش قاعدة ننافق فيك نتوما لا تسالوا فيا انا تكيف انا. ودوك نبرم كار وهنا تحكي انا وزيد كش واحد يسالني, كش واحد يخلص لي فيه. راحوا قالك مكة تضرب في الغبرة. شفتوني نضرب في الغبرة؟ انا قلت لكم quelques fois j'ai essayé واش pour savoir c'est quoi الغبرة. Mais vous croyez انا عندي les moyens باش نشري الغبرة؟ انا je suis pas attirée par الغبرة. Mais كي تكون مناسبات هيك مع les amis تاعي علاه لا، علاه لا. كاينين وحايد سيدي يقول لك انت ما تحشميش عشي اللي داير فيه. نقول لكم واحد الحاجة تقول لي ما تحشميش. انا عندي 50 عام، نتوما شي وشي اللي ما نحشمش فيه انايا. انا مازالوا من هكا حيجوني لا قادرة نتزوج, مانيش مش قادرة نتزوج، les demandes ياك صافي الحمد لله. زعما كاينين الخطابة اللي حيجيو يخطبونا حيدومونديو الجيران ولا حيدومونديو غرونوبل شكون هي وبنت من واش دير واش ما دير. C'est bon, c'est fini. انا j'ai 50 ans عايشه في الفايدة. Ça veut dire je fais ce que je veux, نعيش كيما نحب انا. J'emmerde pas les gens, je parle pas sur les gens. عايشه حياتي كيما نحب انا ونبغي انا. نهار ما كانتش عندي خبزه ما كانش لي دار في الباب وقال لي هاكي خبزه تاكليها. Donc من هذا المنطق اللي حبكش ما يهضر حاجة يبلع، يصرف غير في اخته في امه وفي مرته c'est tout، و le reste ما يهضرش عليه. جمال كاينه الخدمة مش حابين يخدموا، parce que كاينين واحد الرجالة ولاو كيما هاك يحبوا نسا يروحوا يعطيوهم دراهم يروحوا يخدموا عليهم. Mais انا je suis pas ce genre-là باش نخدم عليك انت، نخدم على ولدي. Oui واخد ولدي parce que انا مسؤولة منه، انا اللي جبته للدنيا هديه. بصح انت شكون انت اللي حنا نخدم عليك؟ انا كي شغل حنا في فرنسا قاعدين حاطين ال sachet تاع ال poubelle هذيك حشاكم، ونروحو ال distributeur allez هيا يجينا les billets يخرجوا comme ça. رحنا في واحد الشنشيفه راك ما عبلكمش كيفاه رانا قاعدين نشنشفو. يحسن عاونا نتوما راكم في بلادكم، يعني كون ما عندكش تاكل طبطب على الجار تاعك يعطيك واش تاكل. هنا يطبطب على الجار تاعك يعيط la police, c'est bon. ميدو مكة ولا ça va. انت حنا قاعدين نهضروا هنا وانت كي رايح تبعت لي privé. علاش واش راح تبعت لي privé؟ تبعت لي الهراوه تاعك عم بالي je sais pas كنت حنا نتقدموا حنايا. والله مانا متقدمين، ما راح نديروا والو حنايا في حياتنا، نبقاو كيما هكا c'est tout. مادام عندنا هراوه حنايا في المخ هذا تاعنا، ما عندناش يعني حاجة اخرى، ما عندناش cerveau نخدموا به كيما الناس الاخرين. Donc حنا ما نتطوروش. حتى اللي ما يستاهلش ما نهضرش لكم كل نهضر على الناس اللي تخمم كيما هكا. يا الهراوه روح لحها في حيط حيط. اما انا خاطياتك وبعيد عليك خلاص. ما علينا. نعيا مش نهضر، de toute façon ما كانش، كاين اللي يفهمو كاين اللي ما يفهموش. طلعيني العزيزة. Non, je peux pas نطلع parce que عندي toujours ما بنتش لهنا وخاصني نهضر مع les fans تاعي وحدي ال ménage تاعي، voilà, avec eux, donc مانيش نطلع حتى واحد. C'est pas une vidéo تاع تطلع، نطلع غير كي ما نديرش live في اليوتيوب نطلع، كي نحبو نسهرو c'est tout بين بعضنا نطلع، mais في اليوتيوب ما نطلعش. قولي خويا وكي نطلعك واش راح دير انت؟ واش راح تقولي؟ Ça va, ça va. واش هو الموضوع اللي حتجيب لنا انت اليوم؟ فاه تهضر يعني؟ Ça va؟ قدا في عمرك؟ واش عندك من ولاد؟ واش تخدمي؟ هذا الموضوع حنا نعرفوه الموضوع هذا. كان عندك un sujet intéressant, oui, y a pas de souci, y a pas de problème، بصح باش نطلعك باش تمسخر بيا وتقلقني وتعصبني ونروح نشرب من قدام الدواء باش نرتاح، c'est pas la peine. Bon، كوزينه مبردله. ال ménage معاكم شويه. لا اله الا الله محمد رسول الله. راح نبدا. Je tourne un peu comme ça. Bon, انا شريت des pizzas اليوم. Bon, on s'en fout, je vais mettre ça comme ça. Toujours des gens يجيو يهبلوا. Bon, je vais mettre là parce que je sais بلي صحاب الكيمياء هذا وزيدو يجيو ياكلوا. قلت كيفاه نحط معاك، ما نعرفش، شوفوني كي ندير ال ménage. Bon، هذا نحط فيه القهوة هذه كل يعني شوية هنا شوية هنا. Bon, ça va. Voilà، يديروا ال bordel ويجيو لي انايا. Il faut que je ramasse. C'est ça اللي عندها الدراري، c'est ça. باش ندير ربي عايش نسيتو. كل واحد مسؤول على روحه ومسؤول على العائلة السعيدة تاعو. اسمحوا لي pour désordre هذا، راني pas le temps. يعني قلت لكم laisse tomber les deux تاع كيجي. شوفوا عن بالكم، شوفوا حنا عندنا خلص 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 خلص، هذا كلش كاين هنا في فرنسا، عندنا غير خلص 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 خلص. مش عاد كنت خلصوا، ما عاد كنت خلصوا والو. واش خلصوا؟ La plupart كل عندهم ديار في البلاد. La plupart عندهم ديار في البلاد، مع اللي كراني عمر بوزور les impôts ما كانش. حنا la télé تشري انت اللي تعلقها في الدار تاعك. Bon, même tu regardes pas، انا عندي واحد plus que عام ما تفرجتش la télé. Mais malgré tout ça, eh ben je paye. Paye ça, paye ça, paye ça. الحمد لله، moi je me plains pas، ما نقولش عندي واش ناكل، عندي واش ناكل الحمد لله. Mais ما عنديش مخبيه ولا حاجه، non, j'en ai pas. Mais الحمد لله, j'ai pas envie نخبي. Moi, j'ai envie ناكل, j'ai envie نعيش bien. Pourquoi faire نخبي? Bordel. Bon, je sais pas ce qu'il fait ici. Scotch, ici. Bon, ici, البارح كانت عندي ال copine تاعي خلات ال biberon تاع ولدها لهنا. راني غير في الدخان، جبد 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 جبد، جبد قلبي كاش نهار نجبد قلبي. ويزيدوا عليك الناس، فلانة دارت، فلانة دارت، فلانة عملت، تقول قاعدة ناكلنا في دراهم، والله يتصرفوا فيا، والله يجيبوا لي في الكابا تاعهم ولا في الكوفة تاعهم. نشرب قهوة encore. La soirée ما كملتش معايا. Bon, هادي ما فيهاش الغاز باش نمشي نشربها. كرهت من ال ménage, toujours toujours la même chose, toujours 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 même حكايه, toujours même حكايه. J'arrive. لكن في دار كما مرحبا بك. Range un peu de vaisselle. كرشي هادي درت فيها حاله. J'enlève un peu. نحي هنا ونحط لهنا. Bientôt ça va, bientôt. Le truc que je déteste plus, c'est faire la vaisselle. عندي la machine pour faire la vaisselle. مش je dis. Donc ما نديرش كيما هكا، au moins تونسوني. Allez, chauffe les messages. Hein. Non, Kamel, non. Après. Donc, tu me laves ça tout de suite. De toute façon, دوك نكمل la vaisselle من هنا ونروح ندير live تيك توك. La teinture انا اللي صنعتها، voilà، وتشوفوها فوق شعري كيف دايرة. Ah, je me prends pas la tête, moi je prends des lingettes comme ça. Allez hop. طيب دوك نكمل هنا ونروح sur تيك توك، نروح sur انستغرام aussi، je fais un live là-bas juste pour la musique، c'est tout، باش نضحكوا شوية، c'est tout. اوف. J'ai oublié la table. واش تو رجليك كيف ولاو؟ هاي البنات شتو ولا لا؟ من الماسك هذاك اللي درت لكم. Après un coup de baleine, tout ça, et voilà, je sors la poubelle et c'est tout. C'est vite fait. Je me demande, là, c'est cher un porte-manteau. Voilà mes amours. Bon, نحب نموت عليكم. Je reviens pour faire un autre live avec la musique ونطلع شوية ناس ونحكي شوية ونضحكو. Après نروح تيك توك، je vais faire un live là-bas aussi. Voilà, اللي حاب يلحقني تم aussi. Parce que je vais pas dormir vu que je dormais toute la journée bien sûr. Là ça va mieux ma tête et tout. Allez, gros bisous حبايبي، نحبكم نموت عليكم.